Alright شباب، جديد Jet Gumball Worms Ultimate Mayhem finally on my PC. صار لي تقريبا 2 week اسوي search عن، يعني search عن فد شي يخلي يسوي crack او patch. اخر شي شفت update مال سدروكو torrent، اي سويته download، راح ارفع لكم اياه يمكن multi upload، عم يكون اكو اكثر من links عم تسوي download. ان شاء الله راح تشتغل يمكم تعجبكم. انا عجبتني، بالنسبة لي احسن من Worms 4، يعني كانت اي جرافيك مالتها احلى وبيها شوية شغلات تختلف، بيها maps، بيها changes، بيها هم يعني شوية game mode، مو هواي change بال teams نفسه، couple hard، couple normal، couple easy. ال maps ما اعرف، بال homeland ما مغيرين، بس الجرافيك بس. بال deathmatch حاطين مابات جديدة، مغيرين ال graphics مالتها، يعني الجرافيك صاير احلى من قبل. تشوفون هسه الجرافيك، تشوفون الدوسة احلى من قبل، قبل ما كانت هيجي حلوة الجرافيك. وعند بالكم ال couple normal، ابو شفقة مال جون سينا يحاول انه يسوي attack على منو؟ سوى attack على ال couple hard، couple hard ضاج وراح يعلقها بيه. يعني ال Worms ال Ultimate Mayhem احلى، تشوفون ال graphics، ال shadow مال اللعبة احلى. انا ترى ما سويت هاي، قلت خاف تقطع بال record مرة الاخرى، اذا سويت record راح اسوي اعلى ال shadow، بس المشكلة ما تصير full screen، ما اعرف ليش. شوفوا يا حل بعدين شلون ما حليتها، هاي ما تشتغل حلها. والله ال couple hard محلف علي اليوم، يسوي attacking، قتل واحد من my team، سوى نقص دم. لا، ال Worms يعني كلش حلوة. ان شاء الله اشتغلت يمكم راح نلعب multiplayer اذا اجى الانترنت مالي بسرعة، هاي اذا ما تاخروا هذول النيجي مال modem line. اذا دايم نتفق في اليوم نسوي multiplayer لازم، يعني من زمان ما لعبنا. كلش حلوة. لا، ال Worms تختلف هاي عن ذيك ال Worms، graphics و game، يعني game مرتبة. قبل ما كانت شوية مرتبة بالجرافيك، هسه لا، الجرافيك مالته ما اعتقد هاي اذا صار full screen راح تصير احلى، بس لانه ما اعرف شلون نسوي full screen مشكلة. بعدين نسوي full screen، ما تصير full screen عم تصير full record مالتي full HD، مال ال screen مالتي full HD، عم تصير record حلو. المهم اسوي record now، ان شاء الله راح تعجبكم، ان شاء الله تشتغل. عم نلعب وثم تشوفون ال cam هناك بعدين تكبر، يعني لا حلوة ال cam، قبل كانت سخيفة ال cam مال الشات، لا هسه مرتبيها، لا اختلاف. يعني هاي الجزء اذا تكون على ال PlayStation 3 راح تكون fantastic، awesome، راح تكون amazing، يعني راح تكون لعبة مروع. ان شاء الله راح تعجبكم، لعبة كلش حلوة، انا عجبتني بالنسبة الي، وما اقدر اسوي اكثر record، عمود يكفي الفيديو مثل upload بسرعة. تحياتي الى جميع البزرنجين شباب. لا اني راح ارفع الفيديو وراح ارفع ال patch، ال update مال سيروكو. اول تسوكو او اكو كاتبين Worms Ultimate Mayhem update، دوسون عليه setup، بعدين اكو سيروكو ملف بي ملفات اربعة، تسوي copy paste بال program file، يعني بال game جوا بال C، وان شاء الله راح تشتغل، ان شاء الله راح تعجبكم. وشو ما قلت شباب، لا كل ما يصير عندكم شي تريدون واحد يساعدكم بيه، سووا post لو دزولي message. اذا كلش كلش اذا عندكم Google email احسن، لانه انا هواي استعمل Google email، YouTube هم استعمل، تقدرون تسوون message اذا عندكم account. وتحياتي الى جميع البزرنجين، وديروا بالكم على نفسكم.